عندنا هذا القسم الطابق الثاني، هذا ما فرجيتكم اياه، رح نشوفه سوا. شوفوا هون كمان، هون عدة مطبخ. خليكن معي، ما شاء الله اطلب تجد يعني. شوفوا ما احلاها هاي السكريات، يا سلام. 450 ليرة. شوفوا هذا الطقم، والله هذا بحسه بيستاهل يعني 245، بحسه رخيص يعني، شيء حلو، 3 طبقات وكذا، جد بحسه رخيص. هذا طقم 3 ب 125، أيضا قزاز وكذا وسكارة حلوة، رخيص ما بعرف، بدري رخيص على الأسعار اللي شفناها تحت كانت بتخوف. شو هاي ببروني؟ عفوا آسف أنا، 40 ليرة، يلا انسى، كنسلوا الكلمة. هذا شو؟ هذا هيك لشو؟ للزيت؟ ما بعرف لشو. 35، رخيص. هون شو في هون؟ بريك مي 87 ليرة. في هون شايفين هاد؟ شو هاد؟ يا سلام. تمام. في هاي الوحدة 17 ليرة، ما بعرف رخيصة غالية ما بعرف. خليكن معنا نفوت على هذا القسم. هون شوفي، هون أدوات كهربائية. هذا ميزان 145، هاتف أرضي ألو ما لازم. هاي 350. شو هاي؟ هي للسيالي وما سيالي أظن وكذا، ليك لأنه هون راسمين للسيالي. هاد غاز 250. في هذا منقل على كهرب 375. هذا المنقل أنا عندي منه بالبيت بس ما جربته، اجاني هدية 250. هو مو هدية بس بحكي لكم قصته بعدين. ايه هذا الشوبان ما لنا فيه. في هون مكانس الكهرب. طبعا قبل ما افرجيكم المكانس في هون الطناجر هاي. هلا هذا هون طابقين ب 122 ونص، هذا كثير رخيص. تحت شفناه ب 300 و400. هذا هيك بس مبين عليه كروم خفيف. شوفوا من هون من الايد مبين على الخفيف يا اخي مبين. هذا انا هي هي، بس انا ماني سمين هيك كثير، ها سمين بس البريق بتعرفوا شو بيعطي. ايه ما علينا. ايه شو هاي؟ المهم هاي ب 700، اذا عرفتوها اكتبوا لي بالتعليقات. هاد خلاط. خلص لحالكم شوفوا الاسعار، انا برايي ما احكي شيء خلص. ايه لحالكم، ها اساس ما احكي بس يلا. هاد بريق 235. ها جاي بابا يلا. هاد بريق كهرب، انا عندي واحد مثل هاد بستخدمه للمتي للشاي، كتير حلو ظريف. كهرباء عمليات هدول، عن جد عمليات. هذا مثلا 250. هاي الركوة ب 150 ليرة، بس ترى يعني عندي أرخص، أنا جبت منها هاي بيعة ب 125. هذا بريق شاي طابقين ب 700 بدون قبو. في هون قسم السجاد بس ما بعرف شو السعر. 250. هاي 250 ليرة، مو غالي والله، سعرها حلو. في هون هيك عدة سجاد وشناتي وكذا، مثل هاي الشنتاي سعرها كم؟ هاي 700، مو غالي. 700، هاي 700، مو غالي. هون شو في عنا؟ هون أنا يعني لا أفقه شيء، لا أفهم شيء. هاي الشنتاي ب500، هاي الشنتاي ب500. هلا أنا لحد هون خالص، أو إذا في طابق ثالث رح صور لكم إياه وتشوفوا. في هاي مشان التخت 450 قبل ما أسكر. والآن إن شاء الله يكون هيك صورت لكم شيء تستفيدوا منه. بحبكم كتير، I love you، bye bye.